finally يا شيخ. انتبه لكاونترنا. TC وكله. احا ديكي هاي farmer لحم. اوه روكيت وسيلفا. Okay شباب، ورجعت لكم اليوم بالحلقة الثانية من ال Rust solo. فشباب مثل ما شفتوا نهاية مقطعنا السابق، اللي ما شافوا بتلاقوه بقناتي قبل هاي المقطع. اللي ما شافوا كان في تركت loot ورحت نقلت شوي، فاضطريت قمت اكل وعملت كم شغلة. رجعت بعد شي ساعتين، للاسف انه ال base طايح DK، التوريتات ريحات شباب، وال silver كله ريح، يعني غير اللي نقلتهم طبعا. ضل هود ال loot، انا الحق علي اني ما نقلتهم، يعني كيف بتركهم هون؟ فشباب بس البيت مو متريد، يعني شيكته من تحت، وحتى شفت في mini copter تحت، ما بعرف اذا فيني اخذه. الصراحة فرشة في loot و ما في ابدا. شباب شوفوا معي ال mini copter كانت بالجهة الثانية ثانية، يعني كل البيت مفتوح، التوريتات كلهم ريحات، وهي ال mini copter هادي ما بعرف اذا جايين اخذين loot هنن تاركيننا او لا، ما بعرف، او كانت من الاساس. وضل هاي ال base مثل ما قلنا. فحاليا خلونا نطير بهاي، ما بعرف اذا فينا ما فينا. هاي هنن اجوا فيها وعالقة. Okay راح جرب طير بطيارتي، ما بعرف اذا بتطير كمان، انا معلقة بمكان. واخيرا، oh shit. Okay حبايب، هاي ال base شفته مفتوح. خلينا كم سلم معي؟ اثنين. ما بعرف اذا بحطه من هاي الجهة ولا، ان شاء الله يطلع لنا شيء. اوه وراه كرت، وراه سلاح. اوه TC. لا شو man، مشكلة ما معي هون explosive ammo نزل هاي. معقول يكون فيها سكرابة؟ اوه raid نفسه رجع يريدوه شباب. خلوني فضي ال loot، راح فضي ال loot هون شباب وارجع لهم على السريع. Let's go، ما يريدوا satchel. Yep يمكن shotgun trap. اوه في اكثر من واحد، في LR وتومي وما بعرف. اوه جايين بسيارة. Okay شباب، هون بلشت قصتي مع الشباب الروس toxic. شباب هنن اثنين كانوا، واحد منهم كتير كويس وواحد منهم ضل يتمسخر علي بالشات ويكتب كلمات، فبتشوفوا اللي صار. I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life on its compounds. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is city, my best friends, and I wanna Hello. Thank every entrance to every building that I step in in this city of mine. Oh, you most my best moments in life. See, I fell in love. Godzilla, you really? It's me, Vana. Man. I used to beg my homies for a ride across the bridge to goof off and spend the whole damn day doing whatever we want. Keep Okay, no problem. While we roll up a blunt, and me and Jack will get stony. لك شو طالع بتروح الطابة. Every truly payback all I was lucky to get. Just by walking through the city, know I'm a small part of this. منيح ما ضليت والله كان شوهنا، قسما بالله كان شوهنا. هاي اذا برشوا مخزن كامل ابي صار له شيء. I never really had a place to call my own, so I travel and I roam till I find that. But I'm full of adventure, so I wander and I venture, and it's safe to say that really I don't mind that. I book a flight to try to figure where my mind's at. A spot where راح I don't spend بالشلو. no money, just some time at. I mix and mingle with the people till I learn a little. I brought some weed and baby, maybe we could burn Don't a kill me little. She please. said you're funny, هلا I شو said no, I'm Xavier, then I ما left. تمسخروا علي. Sun shining, birds chirping, let me take a breath. I'm headed to the city where my chance to make it best. What people the rest. I'm hoping one day maybe I can find a place to بده يروح، بده يروح هي فوق. Fell in love with life and wonder where it take me next. I like the hustle and bustle. I fell in love with the feel the pulse of the city. It's mine. فاينلي يا شيخ. Man, man, this is my base. Why you take it, man? What the fuck? No. What the fuck? Why, man? Why? I told you give me some loot. Why you don't give me? Okay. I don't have rocket, man. Man, please, I give you some I guns. don't have I rocket. swear. Just give me silver, silver. Give me silver, some silver. Come, come. Write in the chat. I don't speak English, man. Write in the chat. I don't speak English. Look, look. You have silver, silver. You know silver, gunpowder, silver. You know what that mean? I'm silver. Okay. Okay, don't, Shit. don't. Okay. Okay. Look. Oh. Look. Take it. What you need, my friend? I'm gonna bring for you. What you need? Tell me. Don't kill. No, no, no. No, don't. Okay. Man. Okay, what you Chicken, need? chicken, Tell me. chicken. Tell me what you need. For giving you. Just tell me. You need something? والله عطاني loot شباب، بس مو واثق فيه، حسي بده يغدرنا. يعني شو بده بال flashlight اصلا؟ شباب قسم بالله حسنت له، عطاني ليكو، عطاني هي وهي وروكتات صحيح سريعة وحارقة، بس عطاني هودي كتير بيفيدونا. ليش؟ قال مشان ما بقى اقتله. okay انا رضيان 100% يا حبيبي، وراح اروح شوف لي بيت تاني. صح على قلبك هذا البيت. و see you. اخذوا لي الطيارة. Fuck. ليكو. شو كب؟ بس هاي اذا رحنا له على الجزيرة كيف بدنا نطلع من الجزيرة؟ هلا بتشوفوا يا اولاد الكزمزة. وينو هاي ابو البولتي؟ مفكر لي حاله وحش. هلا بتشوف والله لببلطك. لا هيك الوضع خطير، انسحاب تكتيكي. هلا بتشوفوا. بدي اخسر ال AR شباب لان ما معي ابار. هلا راجع لهم ب MP5 او شي سلاح من هون. والله لا عوفكن الكازاميزو. انا كنت بدي اتركه بس هاي رفيقه ما ياكل هوا. عليكم ناطرين بالسيارة عند الصندوق. okay ليك ليك يخرب بيتهم بيضلوا بالسيارة. يا عم هود هلا اذا دمجتهم بيطلعوا بالسيارة. شفتوه؟ العمى بعيونه. العمى هلا بتشوفها، هلا بتشوفها. راح اخذ معي روكيتات شباب مشان بضربها للسيارة. وين روكيتات السريعة؟ واحد مات، الثاني ريقه headshot، ما بعرف اذا مات. في الجو ماتشا. وينه؟ مو ميت. بيك له. دبلته مدري تربلته. تعال يا كلب. C4. هات هود. ابلعوا لك. مان C4 nice. خلوني ارجع ضبهم. معن ابر، معن كل شيء، امعي شيء انا يا شباب. ليكو ليكو ليكو. ابلع. وين التاني؟ واحد مات، التاني وينه؟ بس بدي ارجع بال loot شباب، راح لف لفة طويلة عريضة. انا بال base حاليا. okay شباب، هون باريو قرر يجي معي ونريد كم بيت يساعدني فيهم. ف بالاسف انه تريدنا باللحظة اللي طلعنا فيها من البيت فورا، فشوفوا شو اللي صار. كله اخذوا ال TC. هلا بياخذوا ال TC. طلعتوا على ال main لو. ها عند بيتنا تماما. رو رو ما يريدوا، رو ان شاء الله ما يكونوا سيلة. سمعت شيء؟ ايه صوت الار. تعال تعال من عندي على اليمين، وين ريح؟ تعال شباب ما يريدونا، شباب ما يفلشونا الباقة. تعرف والله حطوا باب، حطوا باب حديد بربا والله. تعال تعال نستلمه. لا مش هو ال timing شباب. هلا طلعنا من البيت هسه. جهز حالك. انا ما بدي افتح الباب. طب ولا بنطه. طب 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 ميت مات معه. Hello bro. كفو. Hello bro. Hello. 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 Hello idiot. It's me Mario. It's me Mario. اسطورة. تعال نحط TC ونفلش هاي على السريع. تعال وين الخشب؟ وين الخشب؟ خرب يومه. العم طلع عرفان البس الكلب. هيك طايحة ومسورة وفيها loot وفيها سلم ومو مسورة كاملة ولا لا والله مسورة كاملة. لا تفجر الطيارة باريو. لا لا لا. اوه مفتوحة من هون. لا دقيقة دقيقة. يلا لا تموتنا. okay لا لا متنا. اوه جسي بربا. ليكا ليك ليش خد فيها AK وحركات. لا اي والله ليك السكرة low fuel للسما. oh shit. اوه في silver. ها بربا والله في silver بلفرنك. ها اي والله. هذا يطلع فيه loot. I don't know maybe والله. بده C4 تا. ايه C4 تا. ها حريت rocket. ايه ايه طير طير. نرجع له، راح احط علامة على البيت. استنى سوق انت، سوق انت. شفته؟ شفته شفته انساه. يكون مو ها. مستحيل ما بينتها. ما ادري. ها اجا. اسمع اسمع. شافني. ها بربك. مات مات ميت ميت جاي naked. بربك والله. شلون من وين طلع؟ شوف من وين طلع. مسكر على حاله بواب ما يريد هنا. لا شو لو واصل ال TC. توثق فيني؟ هي فلش هاي. اضرب هاد، اضرب الحديد. yep. هلا انا خطرت له C4 تين بالضبط. بلا باريو. C4 تين بالضبط شري. بعرف C4 تين. بتراهن في loot؟ لنشوف، انا بس بدي اعرف وين ميت. انتبه لي counter نا. ها طلع loot box. TC وكله. احا ليكي هاي farmer لحم. اوه rocket و silver. افتح افتح افتح، بعد بعد شوي. انت افتح بس. هاي الميت معه rocket ات، خلينا نشوف وضعه. ليه كسر ال chest ة؟ كسر كسر كسر. باقي له شويتين. ها شوفي شو شوفي؟ TC انكسرة. okay لك silver. لا خذ ال rocket، ضمه على ال rocket ات. تقلب علي. بس ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء، لا تنسى. بس هيك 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 هدوء. من هاي البينة 2 by 1. لك ليك كم tier 3؟ لا عما شو كان عندهم loot هود؟ شيء. تعال شوف، تعال شوف هال box تضل، تعال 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 شوف شو راح علينا، تعال. oh my God. بربك هسه هذا مو مطي. شفناها. level 3. وينه؟ وين level 3؟ فوق I think. oh my God، فيها loot ها؟ تعال شوف، تعال. خذ لك اياد من ريتي ها. ليه صف صف بهاي، بس ما فيك تصف تروح الميني، صف هون تحت. كان فيها آلات شاي، خلينا نتأكد إذا ساتن أو لا. level 3. بس مفتوح الباب، اخذوا الابواب. لا هاد الابواب كانت موجودة. لك لا اخذوهم للابواب، انا هاي بالله من شوي كانت موجودة. ايه نزلوا، كانوا عم يطيحوا ديك. احا احا، ليك الاسلحة، ليك ليك لا تعال شوف هذا ال chest انت. hello شوف chest جواني، قلت لي ما فيها loot، والله انا قلت لك فيها. لك يعني قد بيكون نقلوه. تعال ناخذ هذا البس لنا بالله. يلا حط باب وكذا. okay شباب، هون قررنا نختم المقطع، فجبنا كل شيء متفجرات وكنا بدنا نريد بيت جدا اسطوري كله توريتات، فشوفوا شو طلع لنا له. مرعبت bro. wait شوي، مو من هون باري، مو من هون. لا بقصد انه تعال راح برمي حارقة علي. هيك الحيطان، شوف الحيطان bro، تعال شوف الحيطان. هذا 400 الحيط. يا بس نحن بدنا تحت هود، ما بيهمه كثير. ليك عنده بواب. حارق زت زت. هاي مو ها؟ هلا هيك ما بقى بتقوس؟ بلا. العمى بعيون. هاد تعال شوف. توثق فيني؟ لا ما بوثق فيه. نضرب هاي الها. نفلش هدول الحيطين. yes والله في وش لانه النزله من هون. yep yep كل الزوايا. بوثق فيك ها. لا تعال هات لا اعطيك. كفو كفو كفو. مع ال high quality مو احسن. 4. انت شفت لي ايمة خريطة. خذ انا حاسب الحساب، تعال خذ. لا لا هي لا. حلو. طيب. ما بدنا ننزل لتحت. العمى كم الف كراج دور عندهم هون. شفت؟ لو كنت كنا فايتين الكراج ده. ها؟ هلا معلم نضرب هذا الكراج دور بننزل تحت. what the fuck. تسمع منا؟ ايه. تعال نشيل هاي ال high quality. ال high quality بدها مستحيل. يعني نضرب فوق خلاص. ايه ايه. ركز على اليسار صحيح، ليش ما اضرب على اليمين كثير؟ بلكي في loot. wow شو حاله؟ ما عم يضرب explosive ammo. بدك ال ليش ما تفلش لهلا؟ وين مطول حبيبي؟ 118. العم مين هاي؟ شوف حبيبي. اي ها؟ اذا ما في نزيلة تحت مبلي في. في مفتوحة. بربا. إيه. باب، باب حديد. حديد؟ ايه. لا مستحيل. والله باب حديد. فلش فلش هيك. وراه باب حديد. كيف شفتهم؟ فرجة؟ مفتوح مفتوح فوت. ايه والله والله صحيح. كيف بدنا نفلشوا لهاي الباب؟ تعال. ما فيني اضربه انا على السلم ها. ايه؟ تعال. ايه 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 اضربه. بعرف. هاي ما في كراجات ده. ما اوه في loot. شو هيك كان fire؟ في حدا عم يتدم، استنى. لا عرفان والله عرفان. مت اطلع اطلع. اطلع. زه. اوعى اوعى بعد شوي. بلا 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 في حارة. شفت. مو explosive ammo ها. ايه ايه بقى استنى اطلع انا لبرا. لا ما راح مو. هاي كيف ما تصيب؟ هي هي انا انا بشيلها. انا إيه بس ما بكفوا الدور هاي ال quality ولا. اوه دور هاي فينا ندمر اثنين سوا. ليك دمه 403. بكفي بكفي. هات اعطيني شوي لاضرب معها. يا زلمة معك اسا ستاكة؟ اوه bro بس عم صار هلا خلصت. كفو والله. بس قبل ما يكسر خليني اطلع لبرا. yep. اطلع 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 على السريع. اوه سيلفا. انت عم تموت ترى، انت عم تموت. كلام على ال loot. اوه shit والله جوا يمكن يطلع له. ليك شو هاي البوس؟ عارفانين يشتغلوها؟ وين عرفاني؟ حمية. هلا هذا شلون نكسره؟ قد ايه معك explosive ammo؟ Explosive ammo 46. اضرب. 46. شو؟ ما بكفي I think. كم طلقة ضل معه؟ فتح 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 كفو. استنى شوي. اي والله. بقى اطلع اطلع لبرا. اسطورة، لا تقلي باب كمان يلعن. باب باب باب. ما في ولا box هون، في هيك روكتات. ما هو rocket launcher. نيدات، معه نيتين بيفيدوا. والله ما معه شيء. اوه الروكتات. شو الروكتات؟ شو عم تمزح معي انت؟ بعد بعد شو، اطلع اطلع اطلع. ضل معه، انا معي 16 صوت. ما ضل صفر. وانت صفر. رو نص ساعة في 2300 silver. كم دمه؟ اوه في كم nade خدته؟ شوف والله في حديد هون ها. عنا حديد عنا. لا هون ها. مرة مدري شو. اي والله. في كل شيء معك. خشب مندوب بالفرن. اطلع لبرا اطلع لبرا. لا. What the fuck عم نريد عم نريد. تو ثلاثة. يلا سح. ما كفوا. شو ما كفوا؟ لسه في. ما بكفي. اعطيني فحم هات انا بصنع لها. زه. بعد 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 بعد. خالص؟ ايه. يلا. احلى raid بالعالم. ما نطلع. يلا يا رب يطلع له باريو. باريو بربك لا تشوف ال loot. باريو حباب. بت افضي افضي. Shit. يلا بلا. مين اجى؟ في حدا اجى. Oh shit. فرجي والله ما باخذ loot ه. Oh shit، كم لا تشيل يا. ما شلت شيء. شو هاي؟ وين ال loot؟ اي انا لا، اين ال loot؟ انا لا ارى. والله loot هم برا احسن من جوا. اي والله. لا ما كان مستاهل كل هالطبة على ال shotgun trap. بعد فلش تيسي فلش، صنع طلقتين. انا ما انا لا ارى. بعد شوي حبيبي. شو بعد؟ صار قايلي بعد 200 مرة، إذا بتقولي هسه مرة رايقك منها. خرب يوم. بعد. What the fuck؟ فلشة. فوت فوت شوف انه. Oh shit، ال high quality منطور. تخيل لو ميت انت. Oh shit. شو عنا ال loot؟ عن جد ما انتبهنا له. ما عنده شيء. والله loot تيسي حلو ها. Nice، اخر مشط. ال loot. Oh my God. Oh my God سيلفا. بس كيف ابي فوق؟ ها شو قلت لها؟ اوه الابر. فوت فوت. قد معك اكسب هاي explosive ammo؟ ما ضل معي. بربا. ليش مو ما ينفتح الصندوق هاي؟ من هون بينفتح خارج. داودو. ضل معي 9. عم انا معي ضل. ما مستاهل. ايه باري. والله فكرة جيدة. وهنا سيدات سادتي.